المنتخب الوطني، مفاهمه كبيرة بينك وبين بغداد بونجاح. بغداد وين مهاجم تاعنا، وين لعبت معاه انا في الصغر نفهمه، وين احنا ماذا بينا نكونوا كاع متفاهمين في الهجوم باش نقدموا الاضافة للمنتخب الوطني. يعطيك الصحة.